ايه رايك في ترشح احمد شفيق وعمرو موسى؟ طبعا غلط وما ينفعش، هنرجع للنظام القديم تاني. قلنا احنا الثوره الآني عشان خاطر الناس اللي اتشالت. تمام. بعد نرجعهم تاني، واي انسان يختار واحد منهم يبقى مخطئ. المفروض ان احنا نشوف الاصلح ونجرب ناس جديده. تمام. المفروض كده يعني الناس اللي بتفهم يختار واحد. تمام. قائد تاني ويقعد 4 سنين، والله ما عجبناش في ايدينا برضه نغيره. تمام. بس انت ضد الفلول؟ قصدي الفلول طبعا. احمد شفيق فلول؟ لا احمد شفيق ولا عمرو موسى. تمام. انت عارف ان احمد شفيق هو قائد، يعتبر قائد او مشرف على معركه الجمل او موقعة الجمل؟ لا عارف كل انا راجل كنت راجل عسكري وعارف. تمام. انا راجل عسكري وعارف. طب انت عارف ان في فرق كبير بين ان احنا بنقول عايزين دوله مدنيه، احنا مش بنكره الجيش ولا حاجه، احنا مش بنكره الجيش، بنحب بلدنا وبنحب جيشنا وكل حاجه، بس مش عايزين عسكره الدوله او ما يسمى ان الجيش يقوم بدوره، وان يكون في رئيس مدني يحكم البلد. المفروض الجيش يتجه للجبهه، ملوش دعوه بالحاجات الداخليه، الحاجات الداخليه دي ناسها. بالظبط. سياسه. تمام. السياسه صح، اللي انتوا بتطالبوا بيها صح. تمام. ده صح، مش هيشغل باله بالحاجات الداخليه ويترك الحدود. تمام. بس ضرب شعار الثوره كان ايه؟ عيش، حريه، عداله اجتماعيه. الثلاثه مع بعض بيحققوا حاجه اسمها الكرامه الانسانيه. انت كمواطن مصري تحلم بايه بعد الثوره؟ تتمنى ايه بقى؟ تتمنى ايه؟ هو نمره واحد الحريه للمواطن في البلد، اللي ده بلده عايش في بلده. الاول يمكن ايام الفلول، وانا مش بقولها مجامله لحد، انا عندي 64 سنه مش لسه شاب. تمام. الفتره اللي فاتت شفت النزول والمهازل بطريقه رهيبه. تمام. تبقى نايم في بيتك الساعه 3 الساعه 4 لو انت في عسكري الواسطه يجي ياخدوك من حضن مراتك. تمام. تمام. وياما ناس اتنفت، وياما ما فيش كان حد يقدر يتكلم. يعني احنا قاعدين في الاتوبيس وانت صديق ليا، اقدر كنت انتقد حسني؟ لا طبعا. كانوا يعتقلوني او بلاش يعتقلوني، انا كنت اقول لك يا عم خلينا في حالنا. انما دلوقتي الحمد لله كل واحد بيتكلم بالطريقه اللي هو عايزها، ويضرب بالحريه والمساواة وتحسين المعيشة بالنسبة للناس. يعني تعالى الراجل زي ايه تقول له بتاخد كام؟ تلاقي عنده 5 6 عيال، واخد بالك، بياخد له 400 جنيه، يمكن ساكن ب 200 جنيه. وواحد يروح كان بتوع الفلول يروح يخش في محل كباب يجيب ب 1000 جنيه أكل في يوم، وده بياخد 400 جنيه في الشهر. شوف بيعمل ايه. تمام. فالعداله الاجتماعيه دي مطلوبه. الرجال الحمد لله باخد معاش يكفينا، ما اتكلمش عن نفسي، لكن غيري ده من ضمن المتطلبات اللي احنا عايزينها، العداله الاجتماعيه، ده شيء اساسي. الرغيف العيشه والشيء اللي بيرجوه هو اسمه مدعم، لو بيدعموه في الشعب، لو بيدعموا اصحاب الاقران يسرقوا تمام، والشعب بياكل تراب. فين التموين؟ فين كل ده؟ ما هو كان حاجه مبوظه. مضمون المنشور انت قريته؟ انا من غير ما انا ما قريتوش لسه، بس من غير ما اقراه خد بالك انا رافض شفيق ورافض عمرو موسى. تمام. يعني احنا نموذج انت رايك ده فيه صح. حمله لعزل الفلول شعبيا، بما ان مفيش قانون او ماده تعزل الفلول او اللجنه العليا للانتخابات عزلتهم، فاحنا بنعزلهم شعبيا. دي حمله والله صح. يمكن انا مقتنع بالكلام ده، ودي توعيه حلوه. في ناس ما تعرفش، ناس جهله معلش ما يعرفوش السياسه، ما يعرفوش القانون، فده برضه توعيه كويسه ليهم. وربنا يوفقك في اللي بتعمله. شكرا يا فندم.